Partout, partout, partout. قلت لكم ما تصورش ليا كلشي، درت لكم، اضطريت ندير لكم partout. قلت لكم خديت هاد الصبيبيط كيف ما كتشوفوا، ال talon ديالو talon شوية petit، شفتوا ديال الدان زوين، هو رطيطب رطيطب كيف ما كتشوفوا. هانتو رطيطب غزال، عجبني حمقني ومريح صراحه. تلبسيه في النهار وتلبسيه حتى مع جليبات مع عبايات. شفتوا، نتمنى يبان لكم. خديت هذا لبسوا بالعبايات، لبسي مع كسيوات. Déjà انا خديت واحد الكسيوات. وخديت كذلك هاد الصنيديله اللي مريحه صراحة حتى هي في ال noir. قولي مالكي مع ال noir؟ Oh là là، ماشي مشكل. خديت هاد الصنيديله كيف ما كتشوفوا زوينة مريحه، حيت القدم ديالي انا شوية كيضرني كيعورني. خديت هاد الصنيديله تنفعني، زويونه noir، كاين فيها الالوان لكن انا اضطريت ناخذ noir حيت ال noir كيجي مع كلشي. Noir ملك الالوان، كيجي لك مع اي حاجة كتلبسيها وداك الشيء كيجي. الا طاحت لك فيه شي طبعه ولا هذا تقدري تمسحيها، وزوينه وحلوه في ال cute. اخر خديت هاد السويك ديال هذا ديال الجلد عفوا، زوين تقدري تهزيه بحال هكذا، حلو في الهزة زيتي. عاوتاني كيتحل من هنا، وهذه السميطه ديالو تقدري تهزيه عاوتاني. شوفوا حتى من الداخل ديالو، هادشي شوفوا من الداخل كي داير زويون صراحة. والسميطه تقدري تهزيها هكذا باليد، تقدري تهزيها هكذا، حلو assorti مع هاد الكسيوه في الزيتي. عطوني الراي ديالكم. غنوقف، نضطر نوقف باش نوريكم كسيوه. هانتو شوفوا هنا ال col ديالها V، وشوفوا الكميمات، كميمات هنا فيهم لاستيك طايحين كيجيو، شفتوا كمشي من هنا طايحين، حلوة الصراحة. شوفوا من اللور، وفيها هاد la ceinture، هاد البلاصة هكذا la ceinture من هنا، فيها مفرفره من هنا، وكتجي حتى الركبة صراحة مأدبة مئدبه ديال الغدا ديال القهيوه. شفتوا كتجي خطيرة، حمقاتني صراحة. وتجيني حتى مع هاد السويك في الزيتي، شفتوا اخضر الملكي، كنحماق على هاد الخضر. شفتوا كي كتجي خطيرة زوينة، حبيت صراحة. شنو اخر؟ وخديت هاد الكسيوه اللي حمقاتني الصراحة، كنحماق على هاد الكسيوات صراحة، نسكم زويونه. منهم انا الحويجات اللي خديت صيفيين وديال الشتا وديال البرد نلبسهم، وتا من الداخل سخونة سخيخنه، وال col شي col داير، وهاد الصديفات كتعجبني classe ومريحه حتى هي ركيبه. ها انتم شفتوا كي دايرة زوينة زوينة. ها انتم من التحت شوفوا كي دايرة تبارك الله، حلوة حتى في اللبسه. دابا نخلي لكم les photos. حمقاتني صراحة، حبيتها حتى هي تجيني مع هاد انا خديت على قبل هادو. شفتوا ان شاء الله ما نلبسها نصور لكم كي كتجي. والحويجات ان شاء الله ياخذوا معايا ان شاء الله، الصيف والبرد وكل شيء زويونه. دائما انا كنبغي نشري حاجة، كنبغي ناخذ الحاجة اللي دي معايا، اللي لبسها فهمتي الصيف والشتاء، ماشي غنلبسها غير في الشتاء وهذا اللي غادي معايا. ومن طول ما غتمليش منها، تلبسيها في المناسبات بحال هكا، خرجنا نتغداو برا او مشينا بحال هكا، هذا كنت معروضة عند صديقاتي وهنا وداك الشيء، معزومه القهوة عندهم في الدار وهذا، تلبسيها كتكون classe، كتلبسي شي حاجة. انا دائما كنبغي نلبس شي حاجة اللي كتكون classe، كتكون باردة، كتكون حتى في اللون ديالها زويونه، ما كتكونش داك attiré ولا هذاك الالوان مخلطين. كنبغي دائما نلبس داكشي يكون هادئ زويون واللي غيجي معايا. قال لك المراة كاين اللي كتكون ذواقه وكاين اللي كتكون غلاقه. هاد الكسيوه ديال ساندريلا، شوفوا كي دايرة. الكميمات هنا كيتسدوا، ها انتم هنا شوفوا، حمقاتني صراحة هذه، راه قيستها. شوفوا من اللور ديالها ملاستيك. هادو كنت كنلبسهم في ايامات ملي كنت كنقرا، وبالصيفات صراحة كيحمقوني بحال هاد الكسيوات. وتا هي تا الركبه. انا كاع نوقف، شوفوا كيفاش دايرة بالصيفه، كنت déjà قيستها، شفتوا؟ وثوبها زويون، ما غيديرش لك داك، ماشي بحال النيلو ولا يشعل فيك العافية ملي غتلبسيه، non. شوفوا كي جاية من اللور، كي كتجي خطيرة خطيره. حبيت صراحة انا تلبسيها اختي مع les bottes، تلبسيها مع les sandales، تلبسيها مع les espadrilles، تلبسيها مع هادوك سبيبات les talons، تلبسيها في اي حاجة تجيك. وخديت واحد la gaine، انا كنحماق على les gaines، هذه واعرة كتجي اللي كان اللي باقي عاقل معايا، هادو كيلبسوهم مع les chemises، كانوا كيلبسوهم في الهجريات، افلام مكسيكيه، كتكون لابسه la chemise وكيلبسوهم حتى اللي. تحية للناس اللي كيديروا الخيل، انا من عشاق الخيل، اللي كيضربوا في الخيل بنات داكشي ورجال، كتلبس la chemise، les collants ديالها كدير هادي، كديرها كتكون دايرة هي، كتكون فيها الصدافي، كتكون زويونه. شوفوا، شفتوا؟ كتجي خطيرة في اللبسه، كتجي زوينة زوينة زوينه، كتحمقني انا هذا ال style كيحمقني بزاف. وحبيت صراحة خديتها ثقيله، هانتو خديتها زويونه صافي. وخديت هنا شنو اخر؟ خديت هنا الند، خديت الند ريحته كتحمق، خديت ديال الخزامه، كنت نجرب نشوف الند ديالهم كي داير، طلبته. والله ما عقلت شحال من حبه هنا، انا ما اظن، ما خفت نكذب.